اسمع اسمع، هاي سمعناها، ما يخالف، كمل كمل عليها. هاي اي هاي الاغنية هاي قديمه. اي نعم، صار تقريبا سنة وفوق، سنة ونص. لا، حتى هي شغلها لا لا. قديم. هي قديمه، لا، هي اهل العماره. اي، مال منو اهل العماره؟ هي اهل العماره، هي يعني الحان قديمة مالت يعني منو الجيش الشاعر العراقي مالتها؟ السابق. تعرفه؟ الشاعر مالتها القديم؟ إيه، الشاعر مالتها منو؟ الشاعر القديم مالتها والله ما يعني ما انا اقول لك السعدي هياته نايم بالمستشفى باربيل. هذا اللي راح الى الحكومة وطردوه، قالوا له مو انت كاتب قصيدة هاي اهل العمارة، وطردوه. اي نعم. فهو هياته نايم، رجال كبير هسه وحالته الصحية تعبانة ونايم مستشفى باربيل. الله يكفيك. اي، فهي هاي وحده من قصائده.